хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя, моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. ماريسا بتروح لتشوف ألتام بس بتوقع بالفخ، وكانت رح تموت على إيد باسالايف لولا تدخل ساروكا. السلطان بيقرر رسمياً أنه أيغول صارت عروس لألتام. باشكورت بيقنع بنته تخضع للواقع من شان وضعه بالقصر. ماريسا عم تدور على حجة لتوصل للقصر، وبتقترح على كوليشوف يتحدى السلطان بالشطرنج. دينيس خايفة من ابن زليخة بما أنه هو الوريث المحتمل للعرش. أيوة هاد أنا. اسكندر، منيح إنك اجي تفوت. ما أنا وعدتك. ممتاز والله، تفضل. جبت الشطرنج لعلمك. شو في؟ هذا التمر اللي بحبه. ايه لكان مد ايدك. أنا عم بحكي عن جد، كل يوم بيفرشوا لي هي الطاولة وأنا ما بحب الحلو. ليش وقفت؟ ما بعرف إذا بصير آكل ولا لا. وشو اللي بيمنعك؟ الدكتور موريسون عطيته كلمة إنه ما آكل حلو بالليل. هيك لكان. هيك تغير الكلام، عطيته كلمة لازم توفي فيها. بس إنه كتير مشتهية. ليش عم تطلع فيني كأنها جريمة؟ أنا ما عاد بدي آكل. ودينيس خانم على طول بتسمح لي إذا مشتهي شي كتير فيني آخده. ايه بس هي غلطة. هيك بيربوا الأولاد المدللين. وانت صار لازم تصير رجال يا اسكندر. وليش يعني ما أنت رح تصير سلطان لما أبي يموت؟ وليش واثق لهالدرجة؟ الكل صار بيعرف، كله عم يحكي، ما في شي تخبيه. لكان بدك تساعدني إذا فرضنا إنه هذا الشي ممكن يصير. وهلأ كنت بدك تعلمني لعب الشطرنج، شو حيكون أول درس؟ ايه أكيد. طلع فيه، منسميه الملك. هذا هو أهم قطعة، بس إنه ما بيقدر يتحرك لبعيد. وهذا فيل. شلون؟ هيك بسموه. شي ظريف. هون الحركة بتكون بالمايل. هيك؟ أيوة. والحصان هون أكتر قطعة ما بتتنبأ بحركاتها. هون هيك أو هيك، وهون لقدام. دورك هلأ اسكندر. هي تعالوا لهون.
على مالك. ودوه على غرفته وعلى مالكن عليه. إيه شو هالجمال يا خانم؟ حضرتك اليوم طالعة بتجنني مثل الوردة. مثل الوردة؟ يعني من بعد هالعمر؟ تعرفي شو؟ انتبهتي إنه اليوم اسكندر ما أجا لعندي لإلي صباح الخير مثل كل يوم. فعلا يا خانم، إذا بتحبي فيني روح ناديله. لا، أنا رح روح لعنده. وينكن؟ وينكن؟ ما في حدا، تعالوا بسرعة على السريع. لك انتوا وينكن؟ خير يا ست أمرينا، شو صار؟ ابني اسكندر جوا، صاير معه شي، لهلا نايم وما فاق. جاوبوني انت وياه، امبارح المسا شفتوا حدا دخل لعنده؟ كان امبارح سهران عند ألتان بيك. غفي عنده، ونحن لما جبناه كان نايم ووديناه على غرفته. كل اللي بنعرفه انه كان سهران عند ألتان بيك امبارح. ألتان بيك؟ راح لعند ألتان قلتوا؟ كنت عرفانة أنا، ما لازم نوثق بهالمجرم هاد. يا الله شو عمل بابني هذا المجنون؟ وانتوا ليش هيك واقفين بوشي؟ روحوا نادوا الدكتور ومسؤول الحراسة. أنا هلا رح خبر السلطان إنه بهذا القصر صارت جريمة كبيرة. شو صاير هون؟ صار الوقت متأخر. ممكن أطلب منك السماح؟ ما فقت، مو منيح يلي عملته. مو بإيدي، أنا وألتان لعبنا بالشطرنج وتأخرنا طول الليل وأنا عم علمه لأنه وعدته إني علمه هاللعبة. أنا قلت لك 100 مرة لعب الشطرنج بهالطريقة لسه رح يروحنا. تفضل. عيقول انت كنتي بدك تشوفيني، لهيك تركت كل اشغالي واجيت. قولي لي شو بدك؟ مع العلم عندي كتير امور مهمة بالقصر. بتعرفي اليوم هو يوم خطبتك. عمر، قلت إنك صديقي الوفي هون، أنت قاصدها؟ ايه اكيد، ما في شي ممكن ما اعمله كرمالك انت ليش عم تسألي؟ أنا بحاجتك، ما عندي حدا أوثق فيه قدك. عمر، بدي إياك تتفق مع الدكتورة، تدفع لها أي شي، بس المهم ما تكشف عليه. ما تكشف عليكي؟ هيقول اسمعيني شوي. طبعا ما بقدر احكم بهذا الشيء، انه لا تخافي، بيقولوا هذا الشيء ما بيوجع ابدا. أنت ما رح تقدر شعوري هلأ، لأنك رجال، ما رح تقدر إحساسي. أنا مزعوجة حتى من فكرة إنه في حدا
ممكن يلمسني بس لحتى يحكم علي. فهمني، أنا بدي أتهرب من الموضوع. ما يقول أنت مو بنت صغيرة لحتى تدلعي هيك. في بهالقصر قواعد. أنت بشكل رسمي رح تصيري زوجة وريث السلطان، ولازم تسمحي يكشفوا عليكي. ما بدك تساعدني، فهمت؟ خلص انسى الموضوع. أنا عم حاول إني أفهمك بس كأني فهمت الفكرة. الصغيرة المسكينة آيغول، أنت مو خايفة من الفحص صح؟ أنت اللي خايفة منه هو نتيجة الفحص. ما بدي إياكي تقلقي، أنا رح أحاول بأقصى جهدي ساعد. عن جد؟ إيه طبعا، بس هذا الشي ثمنه كتير غالي فوق الوصف. في عندي شوية ذهب بعطيك ياهن، يا أما المبلغ شو عم يلي تحكي بتطلبه. انتي؟ أنا ما عم بحكي عن المصاري، أنا مو بحاجة مصاري. عم تفهميني؟ كيف بتحكي معي هيك؟ ما أنت قلت إنك صديق على طول. عطول؟ لا، هذا الكلام بالماضي. أنا مجنون فيكي من زمان آيغول. كنت أحلم إنك لما بتتزوجي رح تصيري عشيقتي، وهلأ ما عاد في داعي نستنى أكتر من هيك. طلع برا غرفتي. لما يرموكي من القصر بعد الكشف رح يضل عندك جهة واحدة، طريق واحد على الحرم لك تبعي، ما في غيره. بس رح تكوني مجرد جارية فيه، لأني بوضعي هذا وبمنصبي ما بقدر أتزوج وحدة ما بتسوى. ممتاز ممتاز، كل شي مثل ما بدك. الطفل رح يولد بوقته، كوني مطمنة. شكراً كتير دكتورة. أنا ما شفتك من قبل، بس حاسة إنه وشك مو كتير غريب، وعن جد كتير مألوف إلي. والدي خدم هون قبلي بالحرم لك، ممكن تكوني شايفتي. الكل بيقولوا إنه منشبه بعض كتير. ما عاد موجود للأسف. كان دكتور ما هيك؟ صح؟ الدكتور ليفنتال، إيه. نحن من ألمانيا، وأبي فجأة أعطاكي عمره، واضطريت أجي مكانه لهون بالحرم لك. هيك صار، مجبورين نشتغل لنعيش. هون ما كتير عجبك الشغل ما هيك؟ الوضع مو عاجبني. أنا هون غريبة تماماً، عم حاول أتعود بس هالوضع ما عم بتحمله. بالليل بصير بحلم إني ببيتر غارتن، أو إني رايحة على المحاضرة لعند البروفيسور هنريخ كيفينكي. أنا شو عم بحكي؟ الشغل سهل هون، بس أنا أكيد راجعة لألمانيا بشي يوم. طيب الشغل اللي هون، النسوان بالحرم لك ما بيتعبوا أو بيمرضوا؟ تقريباً ما عم يمرضوا، وما في مراجعات. السلطان من زمان كتير ما عاد راح لعندهم. بس اليوم عندي شغل لازم أكشف على عروسة وريث السلطان. بدهم يزوجوه؟ هيك بهالسرعة؟ مو مشكلة، بسيطة. عن قريب كلهم رح يعرفوا إنه السلطان في عنده وريث تاني. عفواً، بس المفروض تهدي، ما بيسوالك التعصيب.
شو اللي عم تعمليه؟ اتركيني من ايدك. اتركيني فاطمة، طولي بالك. اتركيني، ما بدي روحي. أعيش. حياتي هيك ما بتسوى. يا الله دخيلك، شو اللي صاير؟ مين زعلك؟ اهدي بس فهميني شو يلي صار. طولي بالك وقولي لي، لا تكوني مانك موافقة. شو؟ أنا قولي خان. ما بعرف شو بدي اقول لك. ولهالسبب قررتي تنتحري وانت بعد شبابك؟ وشو فيني أعمل غير هيك؟ بس أكيد رح تلاقي حل، ومو انت الأولى ولا رح تكوني الأخيرة اللي صار معها هيك. عندك حل لمشكلتي؟ إيه، الحل موجود. حتى لو ما حافظتي على حالك وغلطتي معه، لا تنسي إنه عندك فاطمة المخلصة إلك. عم تفهمي علي ما هيك؟ لا، ما فهمت. انت خديني معاكي على القصر وشوفي شو رح ساوي. أنا بوعدك حل المشكلة، وثقي فيني. تفضلوا، عم اسمعكم. هذا الشخص اللي واقف لاعب شطرنج عظيم من روسيا، عرف عن اهتمام السلطان بالشطرنج وقرر انه يطلب منه يلعب معه. خبريني اسم هذا السيد، وين عايش بتركيا. راح ابعت وراه اذا مولانا السلطان حب يلعب معه. بس هلأ مولانا السلطان المعظم مشغول، لأنه اليوم خطبة ابن أخوه الوريث. بس لو سمحت قلي، ما اجت امبارح على القصر مرة حامل وهيك طولة وسط؟ شو؟ قصر السلطان مو كل مين هب ودب بيجي عليه، ولا كل مين اجا بفوت. ولهون ما بيجوا إلا الناس اللي بيستحقوا هالشرف، ويا ريت ما بقى تحكي بهذا الأمر مرة تانية. بالمناسبة لازم تعرفوا، إذا حب مولانا السلطان يدعي السيد هاد للعب لازم يجي لوحده وبدون مرافقة معه. شفتي؟ هذا اللي قلته. فهموني، ليش عم تعملوا مني مسخرة قدام العالم؟ وليش أنا لازم ألعب شطرنج مع السلطان؟ ما فهمت. برأيكم ما عندي أشغال تاني غيره؟ لحظة تعال، شو صار لك؟ شوفي شو صار لك؟ شو؟ ماريسا؟ شبكي ماريسا؟ ما بعرف شو صار لي لحتى دخت فجأة. الظاهر انه الجو هون ما وقتها بنوب. خطبة ابن أخوه. مين ابن أخو السلطان؟ شو كان قصده بابن أخوه؟ امشوا على مهلك، اتمسكي فيني. هي الله يطول بعماركم يا ابني، والله يهنيكم بهالزواج المبارك. رح يكون فرح إلنا ولكل تركي. من اليوم ألتان بيك وآيغول خانم صاروا لبعضهم. وهلأ يا ريت العروس تتركنا شوي من بعد إذنها. مولاي اسمح لي، خادمتي هون ليكا، ممكن ترافقني لو سمحت؟ ايه يا بنتي، طبعا، أكيد أكيد. بنتك متواضعة ومهذبة يا باشكورت، حتى بتستحي ترفع نظرها. ايه، هي خجولة وهذا الشيء طبيعي، وهذا هو المطلوب. وهلأ خلينا ننطر الدكتورة شو بتقول. هاي الغرفة.
لا تقلقي، شغلتنا بسيطة، فحصي سريع وبدون ولا شوية وجع. حضرتك محروجة، أنا فهمانتك، يمكن أنا كمان كنت انحرجت. رح قلك شغلة، أنا بوعدك رح حاول ما ضايقك بنوب. ممكن تشلحي تيابك وتتسطحي؟ بصراحة معك حق، أنا كتير محرجة. ممكن ما أرفع النقاب؟ طبعاً حبيبتي، أكيد فيكي. إذا هيك أريح لك أنا ما عندي مانع. زليخة، أيقول شو جابك على القصر؟ غريب هالسؤال. اليوم هو يوم خطبتي على ألتان، وريث العرش التركي المستقبلي. ألتان مو هو الوريث، هذا واحد كذاب. الوريث رح يكون ابني. انتي ما كنتي ناوية تتزوجي قولي خان؟ بهالسرعة غيرتي مين تتزوجي؟ القصة مو فيني، هيك لازم لمصلحة تركيا. كنت مفكرتك قريبة مني، وهلأ انتي كمان طلعتي مثلهم وبدك تاخدي مني كل شي. عن جد برافو، حتتزوجي وريث السلطان. بس اسمعيني منيح وتذكريني، ما رح يزبط معك شي. انتي وألتان رح تتعاقبوا مني، وقولي خان كمان رح يقضي باقي حياته بالسجن. انتي عم تفهمي شو عم احكي؟ برأيي انتي انتبهي، لأنه فجأة رح يرموكي بالسجن. السلطان بيعرف انك دخلتي على القصر ولا لسه؟ وشو بتقدري تعملي يعني؟ أنا ماني جنية، اللي قدامك حقيقية. يلا بسرعة، لازم نبدل النقاب. يلا بسرعة تعي. يقول لسه لهلا أنا فيني أنقذك. السلطان ما بيطيق إنه تتخربط مخططاته، وإذا عرف بعيبك أنت رح يزتوكي، رح يرميكي بالسجن. أنا بقدر أخبيكي عندي بالبيت، وهنيك بوعدك إنه ما حدا يوصلك أو يلاقيكي، وبحلف لك ما رح أعايرك أو أزعجك بكلمة واحدة. وثقي فيني، وإلا أنت رح تكون إيدك. مولاي اعذرني، بس يقول مو موجودة، دورت عليها بكل مكان. تتهنوا، أنا فرحان إنك رح تكوني عروس بتستحقي ابن أخي وشبابه. عفواً، بتمنى تسامحوني، بتمنى تسامحوني. وهلأ بتمنى من الضيوف الأعزاء يشاركوني فرحتي. أيقول أنا بعرف إنك ما بدك تتزوجيني، وأنا كمان ماني كتير مبسوط من هالفكرة هي، بس هي مصلحة تركيا، وأنا ما رح أضغط عليك، وفيك تتصرفي مثل ما أنتي بتتصرفي دائما. ألتان، يعني أنا مو عاجبتك أبدا؟ أنتي بنت كتير حلوة، بس ما بتحبيني. الحب أحيانا بيجي فجأة، بعدين مثل ما أنت بتعرف الأهل عم يستنوا إنه نحافظ على نسل الإمبراطورية. بعرف هلأ رح تقول
هيك لازم لمصلحة تركيا. عن إذنك. لا لا، أنا مو هيك قصدي رشيد بيك. والله ما بعرف شو وانت قل لي شو. ألف مبروك. شكراً. ألف مبروك. شكراً. مبروك. شو مصدوم يا عمر؟ شو كنت عم تستنى يكون بعلمك؟ كل شي حكيت لك إياه ما كان حقيقة، والدكتورة هلأ أكدت هالشي للسلطان. يعني أنا شريفة. هذا كان امتحان لإلك، امتحان لإخلاصك وكرم أخلاقك، وأنت ما نجحت فيهم. أيقول أنت أميرتي، أنا كنت غلطان كتير وجاهز لأي شي. لأي شي؟ لنشوف. بهذا القصر الغامض في شبح مرة حامل كتير عم تقلقني، قتلي إياها. كيف؟ ماريسا، حاسة حالك صرتي أحسن؟ ايه لا تقلق علي. شو ليش هيك عم تطلعي؟ غريبة مرتك اليوم، ما بعرف شبه. بعلمك تدافع عن حالك إذا تعرضت لشي؟ وشو بدي أنا بهالشغلة هي؟ مثل ما بعرف ما في حدا ناوي يهجم علي. حتغير رأيك إذا حدا هجم عليك. اسبقني لجوا، هلأ بجي. فوت لجوا وأنا هون. بدي أقول لك آلتان، كنت خايفة من هي المناسبة، لسه ما بنعرف بعض منيح وفوراً انخطبنا. ايه أنا فهمانك، بس شو فينا نعمل؟ هن قرروا كل شي عنا. يلي بيعجبني فيك بأنك مانك متصنع، مع أنه بالقصر في كتير منافقين. وأنا لاحظتهم. برافو عليك. شوفي رح أقول لك شغلة أيقول، وهذا سر. أحياناً بشتاق لحياتي الماضية، بتخيل هيك إنه ببيت مصطفى بيك لما كنت أخدمه كنت حر أكتر بكتير من هون بالقصر، وهالإحساس هلأ حاسه. أكسانا، خليني أساعدك فيهم شوي. مو بكير؟ امتى منتخت انت؟ صرت أحسن بكتير. هاتي. يلا شوي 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 شوي. هون. أكسانا، بتعرفي شو خطر لي؟ شو رأيك أعمل مرجوحة هنيك للصغير؟ فكرة حلوة. حلوة. وانت نفس الشيء. أنت كتير حلوة أكسانا. شايف يورملاي؟ أولغا حاسة حالها أحسن اليوم، كله بفضل ليبوشا. هي بتفهم بالأعشاب منيح، علمت أكسانا وعلمتني كمان. هاي ليبوشا شاطرة. صحيح شاطرة. شاطرة. أنا مبسوط لأولغا سيفلفينا. وليش هيك على الرسمي؟
فيك تناديلي أولغا. هقلي يورملاي، ما بتعرف وين فيودور؟ لا. ايه لا. بتحبوا أغني لكم شي غنية؟ ايه موافقة. وأنوشكا بترد وراي. Прилушку, прилушке, при широком поле, при знакомом табуне, конь гулял на воле, при знакомом табуне, конь гулял на воле. Ой, прилушку, прилушке, при широком поле, при знакомом табуне, конь гулял на воле, при ليش هيك عم تستنى؟ يمكن فيك تقوصني، بس انت هيك رح تروح حالك، لأنه الكل رح يلحقك. ايه أنا ما بدي أقتلك يا زعيم، أنا أجيت حتى خبرك خبرية كيف مرتك وابن صاحبة المطحنة عم يتباوسوا. وانت ليش عم بتقلي؟ لحتى تنوجع من جوا يا زعيم، أكتر لسه من وجع المرة اللي قتلتها، أكتر من وجعي لما لحقتني مثل الأرنب. شو نسيت؟ عن أي مرة قصدك؟ بالمناسبة نسيت إني إقلك كانوا عم ينووا يعملوا مرجوحة للولد هنيك، إذا قربت رح تدفع الثمن مرتك وحياتها. روح من هون، روح من وشي فوراً. هدي لا تعيط، رح أمشي. يعني أنت عن جد رايح على تركيا؟ ايه عن جد. انصرف. بتمنى تكون فهمان شو عم يستناك هنيك. فهمان؟ يمكن الموت، ويمكن الحب والشهرة. أنا متأكد يا أبي إنه هذا قدري. إيه، هذا تيسير الله. العرباية رح تكون الصبح جاهزة، لا تاخد أغراض كتير مشان تسع أغراضي كمان. أبي، أنت كمان رايح؟ ما بتركك لحالك تروح. وشو مشان أشغالك وأعمالك؟ ما عندي شغل هلأ أهم من مصير ابني الوحيد ومستقبلنا. ابنك الوحيد؟ أنت قلت إني الوحيد؟ مزبوط. قولي خان، أنت ابني الوحيد، أنت.
انتي ما اتبعتي تعليماتي، ما كان لازم تطلعي من الغرفة، مانو صح؟ معقول أنا ما لحقت أطلع لحظة واحدة طلعتي تتمشي بالقصر؟ ما بيصير هالحكي. لأن ما كنت بعرف إني أسيرة. ليش هالحكي؟ عم بحكي هيك من خوفي عليكي وعلى ابنك كمان. أمروني انتبه عليكي وأنا عم بعمل شغلي. هو والله مين دخلوا فيني؟ ما حدا قاله الحق يحتجزني هون. عم تفهمي هالحكي؟ عم قلك ما حدا. ايه تمام، بعدي عن طريقي. دقة قد إيه طيبة. قالتان والحلو مو صحبة. هيك لكان لازم اتعلم كل شي بخص ذوقك يا ألتان. يا أولادي، اليوم عنا يوم رائع، ولهيك بدعي الله يبارك بخطبتكم ويوفقكم. بسم الله الرحمن الرحيم. انت مو ميتة؟ مستحيل يا الله. مولاي السلطان مولاي السلطان، معك حق تتفاجأ. سامحني على هالغلطة مولاي. مولاي هي زليخة حبيبة قلبنا. زليخة لساتها عايشة وقوية، الحمد لله الله حماها من السما. انت جاية لتهني صديقتك بالخطبة مو هيك؟ مولاي السلطان، أنا طالبة من حضرتك العدل. قومي قومي يا بنتي، نحن عم نسمعك كلنا. يا الله لا تشهيني هلأ. يعني أنا بأعجوبة هربت من الموت مرتين. إيه، ولما قولي خان ما قدر ينفذ مخططه الشرير يلي بباله، هدد إنه يقتلني وبعت ناس مجرمين وراي. بس أنا ضليت عايشة، هربت وإجيت لعندك. مو طبيعية هالقصة. ما توقعت أي شي منيح من قولي خان، بس مو هيك. القتل مو فارق معه. قولي لي يا بنتي، في حدا بيقدر يأكد كلامك؟ أنتم مو مصدقيني؟ ما بعرف يا بنتي شو صدق أنا. اتهاماتك هي كتير خطيرة ولازم اتأكد منن. ألتان، انت خدمت عند قولي خان، فيك تأكد حكي زليخة انه كان يلحقها وكان بده يقتلها؟ ايه يا مولاي، قولي خان اكيد بيعملها، او بيبعت حدا ينفذ هالشي بالنيابة عنه. زليخة أكتر من مرة سمعت إنه قولي خان عم يلاحقها. فيك تأكد إنك شفت هالشي بعيونك وقتها؟
لا ما شفت هالشي بعيوني أبداً. مولاي، معقول تصدقوا حدا كان له علاقة بالمجرمين بروسيا وما تصدقوني إلي؟ يا بنت نحكي بعدين. جولي خان رح يوصل عن قريب على تركيا، بوقتها بتقدروا تتأكدوا بنفسكم. أنا بعرف إنه حضرتك رح تنصفني، إنه من هلأ لأولد وريث العهد بخير وسلامة. إلي طلب واحد عندك مولاي، بس احميني، تحطني أنا وابني بحمايتك. أكيد هالشي يا بنتي، أكيد هالشي. روحي انتي، لازم ترتاحي هون هلأ. وانتو كمان اتركوني، التوتر اليوم بكفيني، أنا تعبان. تعبان. وهلأ شو ساوي؟ ما سمعت كلمتي واجت ركض لعند السلطان. شو نساوي هلأ رشيد باشا؟ يعني شو فينا نساوي؟ شايفة بعينك يا ست دينيس، كل شي هلأ بيعتمد على السلطان. ابن زليخة فعلا له حق بالعرش مثل كل الموجودين هون.